وين الفلوس؟ طبعا هاي الفلوس ثاني مرة جايين باقين، وين يروحن؟ من يبوكين؟ وش ضغطتهم؟ عاجيني عاجيني، راح يفشوني. اي حبيبتي، جيتك جيتك. طبعا ها يمكن ام حمزة جاي تبوقني. يلا فنشتهم، انا فنشتهم، تعال خلنا نعالجك. اي كفو، عاشت ايدك، بس هذا حسابك والله حلو، منين ليك؟ اشتريته من متجر بيع حسابات بوبجي موبايل، الرابط مالتهم فوق بال bio، يبيعون حسابات بوبجي، يشحنون شدات، كل شيء متوفر عندهم. ها وليك حرامية، هاي صارت تبوقين فلوس وتشترين حسابات بيها مو؟ ها؟ اي اني.